مدينة بلا أبواب، المنطقة الوحيدة في العالم التي لا تطلب تأشيرة دخول لأي شخص، رغم أنها في أوروبا وضمن منطقة الشنغن. يمكن لأي أحد العيش والعمل فيها إلى أجل غير مسمى. فيها قبول قيامة المنقذ للبشرية، والموت فيها ممنوع على الإطلاق، ولا تجول في المكان بدون سلاح. فيديو مهم للراغبين بالعيش في أوروبا، فتابعوا معنا التفاصيل، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. مدينة العجائب اسمها سفالبارد، وهي عبارة عن مجموعة متقاربة ومتجاورة من الجزر التابعة للنرويج والواقعة في المحيط المتجمد الشمالي بين 74 و 81 درجة شمالا. يصنف هذا الأرخبيل أو الإقليم ضمن أكثر المدن المأهولة بالسكان شمال الكرة الأرضية. منذ عام 1920 خضع الإقليم للسيادة النرويجية، ومع ذلك فإن له ميزات خاصة جدا، وذلك بالمقارنة مع البلدان المحيطة به في أوروبا والنرويج نفسها. وأهم هذه الميزات أنه ورغم وقوعه وسط منطقة الشنغن، أي الدول التابعة للاتحاد الأوروبي والتي تحتاج زيارتها إلى فيزا بمتطلبات وشروط صعبة، فإنه تحديدا من ضمن هذه الدول لا يفرض فيزا لدخوله على أي شخص، ومهما كانت جنسيته الأصلية أو نوع جواز السفر الذي يحمله. لكن وفي المقابل وعلى الصعيد العملي، فإن من يريد الوصول إلى سفالبارد عليه أن يمتلك هذه التأشيرة، لأنه بحاجة للعبور إليه عبر النرويج، ولا توجد أي طريقة أخرى لدخوله مباشرة إلا عن طريق شمال النرويج. جهز سلاحك وانطلق. يشكل إقليم سفالبارد منطقة تجارية بامتياز، وهو فرصة مميزة لمحبي تسوق السلع الأوروبية، فبما أنه يعتبر خارج حدود الشنغن وفي نفس الوقت في أوروبا، فإن الأسعار فيه رخيصة جدا بالمقارنة مع الدول المحيطة به. وعادة ما يجد فيه النرويجيون متنفسا لشراء السلع التي تفرض عليها السلطات النرويجية ضرائب واسعة. وإذا وصلت لهذا الإقليم في الفترة ما بين 26 من أكتوبر و14 من فبراير، فلا تتأمل أنك سترى الشمس نهائيا، وذلك بسبب موقع الإقليم القريب من القطب الشمالي، ويمكن من هناك رؤية الشفق القطبي، وذلك في أوقات الظهيرة. لا يعيش البشر وحدهم في إقليم سفالبارد، بل يتشاركون المكان مع آلاف الدببة القطبية التي تتجول بحرية في مكان هو أساسا موطنها الأصلي. وتقدر الإحصائيات أن أعداد الدببة في هذا الإقليم تفوق أعداد البشر، إذ تقدر أعداد البشر ب2500 شخص تقريبا، بينما تقدر أعداد الدببة ب2662 دبا تقريبا، ما يسبب مشكلة حقيقية وخطرا جسيما. لذلك فإنه وعلى غير المعتاد تفرض السلطات على السكان عدم التجول بدون حمل سلاح مرخص، إذ يفرض القانون على ساكني المكان الحصول على بندقية مرخصة أو التجول مع شخص يحمل بندقية مرخصة. لكن توقف، فهذا لا يعني أن قتل الدببة عشوائيا متاح هناك، ففي كل حادثة يقتل فيها دب تتم تحقيقات مكثفة من قبل الشرطة للتأكد من أحقية الشخص بقتل الدب، وأنه فعلا قتله دفاعا عن النفس وليس لسبب آخر. كذلك فإن المكان يتميز بوجود حيوان الرنة بكثافة، وذلك لعدم وجود حيوانات مفترسة في المكان، ولأن هذا الحيوان محمي بالقانون، إذ لا يحق لأحد اصطياده وفق القانون النرويجي. كما أن من المحظورات في هذا الإقليم تربية القطط الأليفة، وذلك لحماية الطيور النادرة التي تستوطن المكان، والتي تعد من أندر الطيور حول العالم. لذلك منعت الحكومة تربية القطط منعا لإزعاج الطيور أو التسبب بفزعها من قبل القطط. إياك والموت في سفالبارد.
مشكلة كبيرة يواجهها سكان إقليم سفالبورد، وذلك أنه وبسبب البرودة الشديدة للطقس، لأن درجة الحرارة تصل إلى أقل من 40 درجة مئوية تحت الصفر، فإن الجثث في هذا المكان تحتفظ بملامحها ولا تتحلل بمرور الزمن، وبعد دفن الجثث وحين يذوب الجليد تعود لتطفو على سطح الأرض في مشهد مرعب. لذلك يمنع الدفن في إقليم سفالبورد، والمدفن الوحيد الموجود في المدينة هو مدفن لونغرباين، لكن تم إغلاقه منذ أكثر من 70 عاما. لهذا كله فإن الموت في سفالبورد غير قانوني، ومن يموت ينقل جثمانه ليدفن في إحدى المدن النرويجية القريبة. قبو القيامة منقذ البشرية. سواء حدثت حرب عالمية ثالثة أو حرب نووية أو حتى حرب بكتيريولوجية أو تكهنات باندثار سكان العالم، فإن المكان الوحيد القادر على الحفاظ على حياة البشر موجود في سفالبورد، إذ يحتوي على بنك كامل لكل البذور النباتية الموجودة في الطبيعة. يسمى ذلك المكان بقبو يوم القيامة أو دومز داي فولت، ويوجد في مخبأ يشبه القلعة في النرويج، وخزن فيه ما يقرب من 1,000,000 عينة من بذور المحاصيل الغذائية. كذلك تعرف قبيلة الشيروكي بأنها أول قبيلة تودع بذورا خاصة بها في قبو سفالبورد للحفاظ عليها، وهي أكبر قبيلة معترف بها في الولايات المتحدة، وتضم أكثر من 370,000 مواطن موزعين في جميع أنحاء العالم. وبرغم أنه ليس مخزن البذور الوحيد في العالم، إلا أنه الأكبر والأكثر أمانا وتنوعا، لأنه يضم بذورا ومحاصيلا مختلفة من كل البلدان تقريبا في العالم، وقادر على تخزين 2.5 مليار نوع من البذور في آن واحد، وذلك بتمويل بلغ حوالي 45 مليون كرونة نرويجية، أي ما يعادل 9 ملايين دولار تقريبا. والمستودع غير قابل للتدمير، لأنه عبارة عن كهف في منطقة جليدية نائية. اكتشف إقليم سفالبورد النرويجي المستكشف الهولندي ويليام بارنتس عام 1596، ويعد المحطة الأخيرة بين العالم المتحضر والقطب الشمالي، والإقليم المليء بالغرائب والمفاجآت. فإضافة إلى كل ما مر في الفيديو، فإن هذه المدينة تسمى مدينة الأبواب المفتوحة، فالسكان يتركون أبواب منازلهم مفتوحة دائما، أي لا يقفلونها أبدا، وذلك استعدادا لدخول أي شخص مطارد من قبل دب قطبي، فما عليه إلا أن يفتح أول باب منزل يجده في طريقه ويدخل. فما رأيك بهذا المكان؟ وهل تظن أنه المكان الأمثل للحياة؟